السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم بنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. la vidéo تاع اليوم واللي راهو شاغل الاف الجزائريات ولا تقريبا كامل الجزائريات الماكثات بالبيت خصوصا، وهو منحة المرأة الماكثة بالبيت، وهل راح تستفاد منها وراح تكون من المكتوب تاعها ولا لا لا. ما هي الشروط وما هو الملف وكل شيء البنات، حتى الفئة اللي ما راحش تستفاد من هذه المنحة راح نقول لكم كل شيء في هذا الفيديو. طبعا بعد ما بحثت مليح مليح وسالت اهم المصادر surtout اصحاب البلدية والى اخره، وجبت لكم هذه المعلومات. ان شاء الله كامل نفيدكم البنات وكامل نفرحكم، لانه الشروط راهي يعني مش شروط تعجيزية ولا شروط كبيره، راهي سهلة سهلة يا البنات، غير ان شاء الله كامل تستفادوا منها امهاتنا، اخواتنا وكامل الجزائريات.